أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ ألو يا سي وزير الخارجية، شو الحكاية يا أخي؟ يا ودي راهو ما يغلقنيش أنا، فهمت الله؟ يا أبو يمشي ويمشي وراهو ما يقلقنيش، أنا راهو بنقص مواطن، وبالنسبة للبرد مش مشكلة، تو نعطي كل واحد شكارة فحم وكانون يدفي بيهم روحه وكذا. قداش؟ 40 تحت الصفر، يوم ديجاوني عايشين تحت الصفر بطبيعتهم. يا ودي خليهم يمشيوا ما يسالش، خلينا نحسنوا النسل على الأقل شوية، وعلى الأقل سي علاء يولي يخدم على ال international، فهمت الله؟ هيا باهي باهي، امشي انتي، وكان لقيت الجو هكا يعجبني انا جوي، فهمت؟ كلمني تو نخلي يمين هوني ونجي. صحيح، هيا برا ربي يعينك، صحيح معلم في القفة، معلم تخدم الباهي. اي يا بوشوشة، بوشوشة، إيه. يا بوشوشة، يا جلاس. نعم سي ناجي، لاباس؟ ماليش بوشوشة يا أخي. سي ناجي ماشي نقول لك، بوشوشة هز حوايجه كلهم مشى ما لقيتوش. فين عنده يمشي؟ يا ولا زعما على خاطر ما زدتوش في الشهرية. سي ناجي ما قال لي حتى شيء وما خلى حتى شيء من حوايجه، كيف هز كل شيء. فهمت، 1000% مشى لروسيا وخلاني يا جلاس. ما يهمنيش فيك، تلوج عليه وتجيبه حتى من كرشوته، فهمت الله؟ مش من روسيا ولا وين. سي ناجي قلت لك ما يهمنيش فيك، تصرف، فهمت الله؟ ها حاضر سي ناجي حاضر. ايش عملت لقيته ولا؟ سي ناجي نطير. اي نعم طير. اشكون الرئيس؟ عزيزي ريض روحك وهفت اعصابك. يا مين سايبني، فهمت الله؟ قلت لك كان ما يرجعش بوجوجه نعمل في روحي سبه، فهمت الله؟ يا اخي à ce point تحبوه. لا ما تو عادي ويمشي يشوف البنات نتاع روسيا وانا لا قاد لنا، فهمت الله؟ ليه عندك الحق سي ناجي، وانا ما عجبتكش؟ تيه شدني يد خير من بلاش، فهمت الله؟ سي ناجي مثلش ندخل؟ على اساس انت تو ما دخلت، فهمت الله؟ المرة الجاية دق الباب سي الجلاس معرسين رانا. سي ناجي بوشوشة حل التليفون نتاعو وتحصلنا عليه. impossible، فهمت الله؟ فيسا اطلبوني فيسا يا بوشوشة. الو يا سي ناجي، الو ما عندكش réseau؟ ها يا بوشوشة فينك، فهمت الله؟ سي ناجي يعني تو وصلت للمحطة. باهي المطار متاع روسيا. يا انا مطار يا سي ناجي، انا في محطة لواجات. زاد روسيا فيها لواجات، فهمت الله؟ يا انا روسيا يا سي ناجي. يا اخي فين انت؟ يا انا في سيدي الهاني، ماشي نمشي لك روسيا. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟